حنا ما نصنعوش هذا الشيء هكا بسيطه، ما تحتاج لا تفكير ولا تكون شي مسخوط مدمغ ولا حتى شي حاجه. علاش حنا ما نصنعوش؟ علاش حنا عايشين في الفقر؟ لان المستعمر اللي هو كيمثلو دابا في الرباط السي محمد السادس، ديكتاتور والقتال والسفاح وكل واحد يوصفه باش ما بغى، لان اي وصف كينطبق على هذا الكلب بهذه الصفه يعني، والكلاب اللي راه دايره فيه. تحية نضالية، تحية نضالية. قلت كيمثل داك الصهيوني. شكون هو هذا الصهيوني؟ واش الصهيوني غادي يجي لكم من الابي؟ بالله خصنا نديرو لكم منكم. انت جلس مع راسك في القصوره ودير الحفلات ديالك وتفطح مع راسك ودير اللي بغيتي، وهذا الشعب يجي على باباه الكلب، كما المقوله ديال جوع كلبك يتبعك. وانما ما نساوش، ما خصهمش ينساو بان هذا الكلب هذا اللي جيعان الا بقى تعطش بدا راه ما غادي يطلقش هكا بهاد البساطه، راه ما غادي يطلقش. الا عض العضه ديالو راه ما غادي يطلقش، والعضه هي غادي تجي وغادي تجي ان شاء الله، واخا يعياو ما يطيروا. وزيد فوق هذا الشيء هذا، مثلا هنا كنهضروا على التعليم، التعليم في هذه البلاد. من ساسو.